Hello hello les amis, j'espère que vous allez bien, j'espère que أموركم بخير صحيحة لاباس. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo sur ma chaîne Samiha. معكم سميحة et je suis très heureuse de vous retrouver sur cette vidéo. شكرا بزاف على ميساجاتكم، سولتو فيا على وديت هاد الغبره اللي غبرت شويه لحقاش كنت شويه عيانه، ما تحسوا بها شويه من صوتي حتى باقا فاتيكه شويه. مي قلت ضروري خصني نصور لكم حيت لقيت شويه الوقت وحسيت راسي نقدر نصور ونخدم معكم هذاك ليكزامان اللي كنت حطيت لكم في انستغرام وحطيته لكم حتى سور فيسبوك. اكزامان ريجونال اللي غادي نخدمو دابا ونخدمو حتى هو اون ديتاي باش كومسا تبراتيكيو كاع داكشي اللي حفظتوه كاع داكشي اللي شفنا سور لاشين. دونك باش ما نطولش عليكم نبداو لا فيديو ديالنا. دونك كيف كتشوفوا هذا هو ليكزامان حطيته لكم سور انستغرام صافي بريسك اون سيمين اي دمي، حطيته لكم ايغالمون سور فيسبوك، حطيته لكم سور كوميونيتي، ودابا ها هو كاين سور يوتيوب. حاطه لكم باش كومسا نحط لكم كل فقره بوحدها، كومسا غادي تخدموا اتيت ريبوزي، وقفوا لا فيديو وابري ديروا ريبلاي ملي تجاوبوا باش كومسا تقارنوا بين الجواب ديالي والجواب ديالكم والطريقه وبزاف ديال الحوايج. L'examen c'est un régional de la session juin 2015. Bon, le texte est devant vous. قراوه مزيان comme ça باش ما نضيعوش الوقت في القرايه. Et on passe directement les réponses à les questions. Et voilà la première question. Et comme vous constatez qu'il y a deux parties, qu'il y a une étude de texte اللي a 10 points وكاينه la production écrite اللي عليها حتى هي 10 points. في étude de texte مقسمه حتى هي دي بارتي اللي غادي نشوفوهم دابا. اول بارتي اللي هي contextualisation du texte واللي جينيرالمون كيعطيكم فيها واحد لو طابلو à remplir. هاد لو طابلو كيف كتشوفوا فيه لو تيتر دو لوفر، genre littéraire, personnage principal ou auteur. Donc les amis, في les réponses on va procéder comme ça. غادي نهضروا عليهم oralement، غادي نشرحوهم مزيان en détail، نعطيو quelques astuces. et après في la fin de la vidéo غادي نخلي لكم ورقه مكتوبه بحال كيف درت مع دوزيام اني دو باك في الناسيونال اللي خدمت معاهم حتى الاخر وخليت لهم لي ريبونس. مي احنا دابا غادي نشرحوا. دونك اول كيسيون اللي هي تيتر دو لوفر، بيان سور من خلال القرايه ديالكم دابري لا ليكتور غادي تكونوا عرفتوا انه سي ساجي دو لا بوط ا ميرفي، genre littéraire roman autobiographique. وشرحناها بزاف علاش roman autobiographique autobiographie، شوفوا لي فيديو اللي قبل باش تفهموا علاش. اي personnage principal اللي هو سيدي محمد اي لوتور هو احمد الصفريوي. دي فوا في هاد لا كيسيون يقدروا يعطيوكم امتى كانت ليديسيون، امتى كانت ليكريتور، امتى كانت عطيونا كلكو زوفراج ديالو، كلكو زوطخ رومون ديالو امتى تزاد اكسيتيرا. دونك ما كيكونش واحد لي كيسيون اللي محددين، مي جينيرالمون كيدوروا غير على هادشي لوتور، بيرسوناج برينسيبال، اوتور، دات ديزيسيون اكسيتيرا. دونك كيكونوا فريمون دي كيسيون كي سون سامبل اي تري فاسيل. الوغ دابا في سيتوياسيون دو باساج واللي حتى هي كتاخذ واحد لي فورم. كاين شحال هادي كتعطى سيتوياسيون دو باساج دو مانيير ديريكت، يعني خاصك تقول لينا ان شابيتر جا وتهضر على لي زيفينمون اللي وقعوا قبل، لي زيفينمون اللي وقعوا من مور اكسيتيرا. مي دابا ايزون فاسيليتي لي شوز، دابا ولات سيتوياسيون دو باساج كتجاوب عليها اون ريبوندون ا اون كيسيون اللي كيطرحوا عليكم. مي هنا في لا سيتوياسيون دو باساج عطاوكم تختاروا ما بين 3 ديال لي بروبوزيسيون باش تعرفوا هاد لا كيسيون شحال ساهله بزاف. يعني غير نتوما فوزالي شوازير، غير غتختاروا وما غاديش تجاوبوا تكتبوا شنو وقع ولا شنو لي زيفينمون قبل ولا من بعد، مي بلوتو غير vous allez choisir d'après la lecture ديالكم les informations اللي عندكم etc. Donc juste après la visite de Lala Aïcha et Lala Zoubida Sidi Bougaleb, juste après le retour de Ma'alem Abdeslam et de Sidi Mohamed de chez le coiffeur, juste après la visite rendue par Lala Zoubida Lala Aïcha chez elle à Znqat Hajjama. Et كيف شفنا في لي ريزومي انه هاد لو تيكست كيتسيتوي في لو شابيتر فين لا فيزيت لاله عيشه لاله زبيده لاله عيشه في زنقه الحجامه. اي بيان سور لا ريبونس ما غاديش ديروا جوج سلاش سي، مي بلوتو غادي تكتبوا لا بون ريبونس اي سي وديروا جوج نقاط جوست ابري لا فيزيت روندو، كوم سا باش تبانوا انكم ماشي غير باغيين تفكوا صافي. دونك كنهضر معاكم باغ كونيسونس دو كوز، وهاد لاستوس غتعاونكم بزاف في التصحيح. الوغ دابا ندوزو لاناليز دو تكست. هنا في بي لاناليز دو تكست العكس ديال هنا غادي ناناليزو لو تكست، الوسط ديال لو تكست ماشي دابخي لي زانفورماسيون اللي عندنا. دونك 3
Quelle expression dans le texte montre que معلم عبد السلام déjeune chaque vendredi chez lui. يعني من بين هاد لي بروبوزيسيون شنو هي اللي كتبين على ان عبد السلام معلم عبد السلام كيتغدى في دارو. دونك هنا غادي نرجعوا لو تكست وغادي نلقاو انه هاد ليكسبرسيون هي selon sa coutume، يعني لا فراز هي selon sa coutume كيف العاده ديالو. دونك غادي تقدروا ديروا ليكسبرسيون كي مونطر كو معلم عبد السلام تا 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 هي اي اونتر غيومي وتكتبوا ليكسبرسيون باش تبينوا على انها من لو تكست. ملي كيقولوا لكم اكسبرسيون جوستيفيوها من لو تكست وما كتديروش اونتر غيومي سا مونطر كو جايبينها من راسكم. دونك هاد لي بتي ديتاي حتى هما راه كيدخلوا في لو كالكول. Alors, la question B, de quoi composer le menu du repas de vendredi. يعني المنيو ديال نهار الجمعة باش مكون. دونك هذه راه شفناها في لو تكست، راه كاينه l'expression في الباراغراف. Le menu du repas se composait de moutons aux artichauts sauvages, couscous, sucre à la cannelle et pour finir une délicieuse salade d'orange huile d'olive, du thé à la menthe. Pourquoi le menu était particulièrement soigné, c'est-à-dire علاش le menu كان مختار بعناية. Tout simplement parce que c'est le vendredi et المعلم عبد السلام déjeune chez lui. Quelle est la tonalité dominante registre littéraire dans ce passage qui va? Dieu écarte de notre chemin à. Il l'associa à son frère. يعني شنو هو الريجستر اللي مدوميني يعني غالب في هذا لو باساج. وقالوا لكم choisissez la bonne réponse واختاروا ما بين كوميك ساتيريك ايبيك. ولا رجعتوا للنص تلقاو انه سي ان ريجستر ساتيريك اللي فيه لو ساركازم سيتادير سخريه، ولكن ماشي السخريه القبيحه اللي واصله حتى ليغوني. 6. Ma mère ne lui laissa d'ailleurs. Cet énoncé veut dire que la mère du narrateur interdit à son mari de parler et n'attendait pas la réponse de la part de son mari, ou le mari ne s'intéressait pas à tout ce que racontait sa femme. الجمله باينه انها ما كتخليهش يكمل الهضره ديالو. دونك قال لك لا مير ناراتور انتردي، دونك ماشي انتردي ماشي كتمنعو مي بلوتو كتحبسو يكمل الهضره ديالو. 7. Je n'ai pas voulu t'ennuyer hier soir. Cet énoncé fait-il partie du récit ou du discours justifié par deux indices. دونك هذه سهله مهله. اول حاجه غنشوفوها هما لي غيومي، ملي كيكونوا لي غيومي اوتوماتيكمون لو ديسكور كيف قلناها ديجا ou l'indice de temps hier soir donc qui بين على انه discours. 8. Je pense à لاله عيشة et mon cœur saigne, c'est-à-dire ملي كنفكر لاله عيشة كنتفكر لاله عيشة القلب ديالي كيسيل بالدم ينزف اكسيتيرا. دونك شنو هي الفيغور دو ستيل ولا هي ليبربول، يعني ما يمكنش اون فوا تفكر شي واحد القلب ديالك غادي يسيل بالدم شي حاجه اللي اكسترا اوردينير. دونك داكشي علاش فيغور دو ستيل هي ليبربول. Ouf, la question B, que nous permet-elle d'apprendre sur le personnage de Lele Zoubida. حيت لاله زبيده هي اللي قالت على لاله عيشه هاد الهضره. دونك ملي شي واحد كيقول لك انا كنتفكرك وقلبي كيسيل بالدم يعني كيبغيك بزاف عزيز عليه اكسيتيرا. دونك كيبين على ان لاله زبيده سي اون بيرسون طاندر سنسيبل اكسيتيرا. دونك بزاف ديال لي زيكسبرسيون مي اهمها انها حنينه حساسه ظريفه جونتي اكسيتيرا. دونك كاع هادو ليكسبرسيون كيكونوا على شي انسان اللي ظريف اللي القلب ديالو زوين. وكاينه لا بارتي سي واللي هي لا بارتي ديال رياكسيون فاس او تكست. هاد لا بارتي اللي كيبغيو يعرفوا لا رياكسيون ديالكم فاس لواحد لو باراغراف، واحد لا فراز، واحد ليفينمون، واحد لاكسيون اكسيتيرا. بحال واحد برودكسيون اكريت صغيره اللي غادي تكتبوا عليها باش تعطيو لافي ديالكم ماكسيموم 4 لين 3 لين. ولا 9e question فيها هي selon vous quel jugement معلم عبد السلام pourrait-il porter sur sa femme لاله زبيده après son récit agressif, pourquoi. سيتادير شنو هو الحكم اللي يقدر يعطيه معلم عبد السلام على مراته لاله زبيده من بعد واحد لو ريسي ديجا راه هضرت عليه في لو تكست اغريسيف اللي قالتو ليه وعلاش. دونك باش تسهلوا عليكم المأموريه بين الكاركتير ديال الانسان اللي غادي يكون كيهضر بواحد العنف كيفاش غادي يكون. بيان سور غادي نكتبوا لا فراز كومبليت كوريكت. لو جوجمون بورتي بار معلم عبد السلام est un jugement défavorable parce que ولا puisque لاله زبيده ان كاركتير امبولسيف، يعني واحد لو كاركتير مندفع، شخص مندفع ما كيتحكمش في راسو كي ناريف با كونترولي سي سنتيمون بوين، يعني سهله.
وقالوا لكم في la question 10 partagez-vous le jugement sévère d'Oubida à l'égard de Abdelkader, justifiez votre point de vue. Donc هذا هو اللي قلت لكم انكم غتعطيو le point de vue ديالكم على ليميت ديال 3 à 4 lignes ما قل ودل. اي غادي يكونوا بزاف ديال لي ريبونس، كاين اللي غيقول كاين اللي غادي يقول لا، مي ليسونسيال هو تعطي واحد لارغومون علاش وعلاش لا. باغ اكزومبل نقدر نقول لكم لا ريبونس نو جو ne partage pas le jugement sévère de Lele Zoubida à l'égard du monsieur Abdelkader puisque elle a écouté elle a retenu que la version de son meilleur ami ou son ami intime plutôt que d'écouter les deux versions. يعني هي مشات مع لا فيرسيون اللي عطاتها صاحبتها وما سمعتش لعبقادر. داكشي علاش il faut pas juger selon une seule version, deux personnes selon une seule version. خصنا نسمعوا لا فيرسيون ديال هاد لا بيرسون وهاد لا بيرسون pour juger. Et surtout juger بهاديك لا مانيير اللي هي لا مانيير سيفير، c'est-à-dire que حكمت عليه بواحد لا مانيير قاسيه بزاف. Donc les amis, ها هما les réponses devant vous، سكرينيوهم ولا وقفوا لا فيديو باش comme ça تجيكم القضية سهلة في la rédaction. Et j'espère que j'ai pu vous apporter une valeur ajoutée من خلال هاد لا فيديو، من خلال هاد l'exemple اللي عطينا اليوم. J'espère que تكونوا استفدتوا منها et نفعتكم. Et je vous dis à très bientôt، نتلاقاو في une prochaine vidéo إن شاء الله. Bon courage et bye bye.